بيتين سهرانين؟ بيتين كنتسناو فيك. فين كنتي؟ الراجل اللي حكم عليا وخاصو يسولني راني كنت معاه. واش ما كتحشميش؟ انا اللي قدامك راه ولدك. ولدي شحال هادي خرج من الدار، ولا دابا انا عاد بنت لي امو. انا اصلا ما اختاريتكش تكوني امي، حنا تزادينا لقينا راسنا محسوبين عليك، انت هي امنا، واللي كيسولنا كنقولوا ليه ملكه هي امنا، اللي ما كنعرفوا منها غير السمية. ياك نسيتي شحال رضيت وشحال ربيت وشحال راريت شحال سهرت. دابا سميتي عندك ولات زايد ناقص. واسمعوني اش غادي نقول لكم، انا سميتي مني ولات عندكم غير زايدة، داكشي علاش قررت نتزوج وندير حياتي. وفي هاد الدار ديال السي عبد الله اللي شراها من عنده السي عبد العزيز وكتبها لي في سميتي. راه قلتها لك كانت مخططه لهادشي من شحال هادي، من نهار تزوجات باك. بان لها بابا في ال plan قال تزوج به، ودابا تزوجات بفريد. la liste باقا طويلة ياك مليكة. انا ما سوقيش فيك تزوجي ولا تطلقي ولا ديري اللي باغا ديري حياتك هذيك. انا اللي كيهمني في هادشي كامل هو شكون اللي قتل با، واش الهضرة اللي كتقول جده بصح ولا لا. ياك ما بغيتي نمشي معكم عند البوليس باش تقولوا لهم هاد الهضرة هادي. سمعتي اش غادي نقول لك؟ غتهزي عليا حوايجك وغتخرجي من هاد الدار انت وراجلك يمشي يسكنك فين ما بغا، ولا يديك عند الدار با راه واسعة. ونزا دابا غتمشي عند جدك، نطلع نلبس حوايجي نهبط ما لقى حتى شي واحد فيكم.